هل انتهى كل شيء بالنسبة لفريد؟ هل سيبقى في خطر ويخسر حياته؟ من سيكون البطل الذي سيقف بجانبه في اللحظات الأخيرة؟ والخبر الأسوأ، سيران التي تضحي بحياتها لأجل فريد، ولكن العلاج قد يؤدي إلى موتها. هل سيتحقق حلم فريد؟ تابعوا معنا لتعرفوا كل شيء. هل سينقذ عابدين فريد في اللحظة الأخيرة، أم أن هناك مفاجآت أخرى وشخص آخر في الطريق؟ قبل ما نكمل، لو عجبكم الفيديو لا تنسوا تدعموني بلايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان توصلكم كل جديد عن تطورات الأحداث المثيرة. فجأة طيف فؤاد يظهر أمام فريد. أخي، أخيراً أنا قادم إليك. هل ده معناه موت فريد؟ ولا هيلقي طريق النجاة؟ إيه اللي هيحصل بعد كده؟ فريد في خطر، لكن هل هيفضل على قيد الحياة علشان يكمل حياته مع سيران؟ وبعد ما فريد كان متحمس للمجوهرات اللي وصلت للقصر، فجأة يحصل المأساة. هاليس كورهان الجد العظيم ينهار. أيها الأحمق، لقد دمرت كل شيء. لعبة كبيرة المجوهرات المزيفة كانت خطة شيشيك الثانية لتدمير كورهان وفريد، والعائلة تبدأ تنهار من الداخل. وبينما فريد بيغرق في مشاكله، سيران بتكتشف حاجة أكتر أسوأ، فالأحداث عندها أصعب بكتير. الصدمة الأكبر كانت لما سيران بتكتشف إن حياتها مهددة بسبب خطر الحمل، لكن هي مصرة إنها تقدم حياتها للخطر علشان فريد. في اللحظة دي عابدين بيشوف نفسه في أزمة جديدة. والدته بتقوله إن فريد وسونا بيتأمروا عليه وإنهم بيخدعوه. عابدين في صراع داخلي بين تصديق أمه أو الوقوف في وجه عائلة كورهان. هل هيفضل ساكت ولا هيبحث عن الحقيقة؟ في الحلقة القادمة عابدين هيواجه مجموعة من التحديات التي هتؤثر بشكل كبير. عابدين عايز يدمر هاليس وفريد كورهان انتقاماً لماضيه، وشيشيك عايزة تدمير فريد عشان تستولي على كل شيء. التحالف ده بيجمع بينهم في خطة خطيرة: كشف أسرار العائلة، زعزعة الثقة بين أفرادها، والسيطرة الكاملة على كل ممتلكاتهم. عابدين بدأ يحس إن فريد هو أكبر عقبة في طريقه، مش بس كقائد للعائلة، لكن كصديق قديم كان واثق فيه. المواجهة بين عابدين وفريد هتكون مشتعلة جداً، خاصة بعد ما يبدأ فريد يشك في دوافعه الحقيقية. عابدين هيحاول يثبت إن كل حاجة بيعملها ليها مبرر بسبب ظلم الماضي، لكن فريد هيحاول يقف في طريقه بأي تمن. الأحداث اللي جاية مليانة مواجهات خطيرة وخطط غير متوقعة، وكل خطوة هتغير مصير العائلة بالكامل. الحرب بين عابدين وهاليس. بسبب والدة عابدين ستبدأ حرب جديدة بين عابدين وهاليس كورهان. بعد عودة والدة عابدين ستروج لأكاذيب حول مقتل زوجها والد عابدين، وتتهم هاليس بالمسؤولية عن ذلك، وهو ما سيؤدي إلى توتر العلاقات داخل العائلة بشكل كبير. التهديد لشركة كورهان. والدة عابدين ستسعى لتدمير أعمال هاليس كورهان من خلال إشاعة الأكاذيب والاتهامات. ستحاول إضعاف موقف هاليس في الشركة، ولكن هاليس كورهان سيكون مستعداً لمواجهة هذا التحدي. على الرغم من محاولاتها، سيستمر هاليس في العمل بذكاء للحفاظ على مصالحه في الشركة وضمان استقرارها. هل سيستغل عابدين شركته لصالحه؟ بعد أن أصبح شريكاً في شركة كورهان، هل سيحاول عابدين الانتقام من هاليس، أم أنه سيظل مخلصاً لعائلة كورهان؟ أما عن سيران وفريد، بعد أن تخبر والدة سيران فريد أن سيران ستخضع للعلاج الذي قد يعرض حياتها للخطر من أجل الحمل، ستتزايد التوترات بين فريد وسيران. فريد سيشعر بحيرة كبيرة بين رغبته في أن يصبح أباً وبين خوفه على حياة سيران. هذا الصراع الداخلي سيجعل علاقتهما في حالة من التوتر المستمر. فريد الذي لطالما حلم أن يكون أباً، كان يتمنى أن تكون سيران هي أم أولاده، لكنه لم يتخيل أبداً أن هذا الحلم قد يعرض حياته وحياة سيران للخطر. هو يعيش في صراع نفسي. من ناحية يريد أن يحقق حلمه ويشعر بأن الحياة لن تكتمل بدون أطفال. القرار الذي اتخذته سيران كان صعباً للغاية، ولكنها قررت أن تخضع للعلاج رغم المخاطر التي قد تتعرض لها. لكن في نفس الوقت كان هناك خوف دائم من أن تتعرض حياتها للخطر أثناء العملية أو الحمل. هذه التضحية الكبيرة ستضع سيران في موقف صعب جداً أمام فريد، لكن هل سيقبل فريد هذا التحدي؟ عندما يعلم فريد بحقيقة العلاج ستكون صدمته كبيرة. هو يعشق سيران ولا يستطيع تخيل حياته بدونها، ولكن هل سيتراجع عن حلمه في الأبوة خوفاً على حياتها؟ فريد قد يشعر بالذنب من أن سيران تخاطر بحياتها من أجل تحقيق حلمه.
فريد قد يصل إلى مرحلة يشعر فيها بأن حلم الأبوة ليس أهم من حياة سيران. من المحتمل أن يتخذ قراراً حاسماً بعد محادثة عميقة مع سيران، حيث سيطلب منها التوقف عن العلاج. من الممكن أن تحدث مفاجآت كبيرة تتعلق بصحة سيران خلال العلاج، مثل اكتشاف أن العلاج له نتائج غير متوقعة، أو أن خطر الحمل قد يكون أقل مما كانت تخشاه. قد يكون هذا تحولاً كبيراً في القصة، حيث تنقلب الموازين لصالح سيران وفريد، مما يفتح لهما أبواب الأمل في المستقبل. مفاجأة الحمل. ربما تأتي مفاجأة غير متوقعة في الحلقات القادمة، مثل حمل سيران بشكل طبيعي بعد أن كان يعتبر مستحيلاً، أو حدوث تطورات طبية غير متوقعة تغير مسار القصة. في الحلقة القادمة سيكون هناك مشهد حاسم يحدد مصير فريد، سواء كان سيموت أو سيحصل على فرصة ثانية للحياة. فريد بيلاقي مكان العصابة اللي سرقت المجوهرات، وبيواجه خطر كبير لما يكتشف إنها لعبة مدبرة من شيشيك. توقعات لما سيحدث لفريد. خلال مواجهته مع العصابة التي سرقت المجوهرات، فريد يتعرض لإصابة خطيرة. الإصابة لن تكون قاتلة، لكنها ستضعه في حالة حرجة، مما يدفع العائلة كلها للتجمع حوله. هنا تبدأ التساؤلات. هل سيكشف فريد عن الشخص المسؤول عن هذه الكارثة قبل أن يفقد وعيه؟ تأثير الإصابة على سيران. سيران تشعر بصدمة كبيرة لما يحدث لفريد، خاصة وأنها تعلم أنها كانت تحذره من البداية بشأن تسليم المجوهرات. شعورها بالذنب يزداد، خصوصاً بعد قرارها المخاطرة بحياتها من أجل الحمل. في الحلقة القادمة سيكون هناك مشهد حاسم يحدد مصير فريد، سواء كان سيموت أو سيحصل على فرصة ثانية للحياة. فريد قد يواجه خطراً حقيقياً، وعندما يكون في أقرب نقطة من الموت قد تأتي المفاجأة. سيران قد تكون هي من تصل إليه أولاً، وتتمكن من إنقاذه بعد أن تتبع أثره، خاصة إذا كانت تشعر أن حياته في خطر. في اللحظة الأخيرة قد يظهر عابدين وهو يواجه العصابة ويفتح الطريق لفريد للهرب، مما سيجعل فريد يلتقط أنفاسه وينجو بأعجوبة. وفي تلك اللحظة سيكتشف فريد أن عابدين قد تراجع عن انتقامه في سبيل إنقاذه، وفي لحظة حاسمة ينقض شخص غير متوقع، ربما عابدين أو هاليس كورهان، ليحمي فريد ويقوم بمهاجمة العصابة في اللحظات الأخيرة، ويمنحه الفرصة للهرب والنجاة. يكتشف هاليس كورهان أن وراء كل هذه المخاطر كانت هناك لعبة أكبر من المتوقع، وأنه كان ضحية مؤامرة دبرها شخص آخر. هل سيموت أم يعيش؟ فريد ينجو في هذه اللحظة، لكن الخطر لم ينتهي بعد. هذه ليست النهاية، بل مجرد بداية لصراع أكبر مع من يحاولون تدميره. سيكون لديه الكثير من التحديات المقبلة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس، وترك آرائكم في التعليقات. استنونا في التحليل القادم. سلام.